هذا الكلب تبعك ابقى ادفنه بمعرفتك. قتلته؟ قتلته، وراح اقتل كل واحد ورط بنتي ووصلها للموت. كل حدا تآمر على بنتي رح يكون مصيره مصير هالكلب. الكل واحد واحد، وما رح ارحم حدا يا ابو حمزة. عم تسمعوا يا اهل الحارة؟ يا اهل حارتي، من اليوم ما في نوم، ما في راحة، الدم رح ينسفك تحت رجليكم لحتى تلفظوا الظالم والجاني ورحمة هالطاهرة، لحتى خلي الكل يبكي دم. وإذا بعرف إنه في طفل صغير لسه بالهندا مشارك بدم بنتي، ما رح أرحمه ولا رح أرحم أهله. قسما بالله لأمعس معس. اللهم إني بلغت، اللهم فاشهد.